السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخيرين هانين، اموركم هانيه؟ رمضان كريم، الله يدخل عليكم بالصحة والسلام وكل خير ان شاء الله. عارف راسي غبرت عليكم غبرة كثيره، ولكن كاينين ظروف علاش غبرت. من بعد نعاودهم لكم اخوتي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، الصحيحة ديالكم بخير، الله ييسر لكم اموركم، والله يفتح في وجوهكم ابواب الخير، والله يعطيكم اللي فيها الخير، والله يبعد عليكم شر الخلق، والله ينور طريقكم، والله يفاجئ عليكم، والله يرزقكم من حيث لا تحتسبون، والله يبعد عليكم شر الخلق، والله يحفظكم من سم الحديد، والله يعطيكم اللي فيها الخير. الصراحة كنشكر بزاف الناس اللي سولوا فيا واللي ديما كيصيفطوا لي الرسائل ديالهم والدعم ديالهم وال partage ديالهم. كنبغيكم بزاف اخوتي وخواتاتي، راكم عزاز وغالين. وان شاء الله غنعاود لكم واحد القصة اللي طرات ليا، قصة اللي بزاف ان شاء الله. احبكم في الله، السلام عليكم.